عسلامة ومرحبا بكم مع ديما سويتنس. اليوم نشوفوا مع بعضنا recette ال gratin نتاع البطاطا باللحم مفروم والخضرة. واو بنة عالمية. الكغاتان هذا به للصغيرات اللي ما يحبوش الخضرة، en plus ساهل في التطيب وما يتكلفش برشا. الأربعة من الناس تستحقوا كيلو بطاطا، 400 جرام خضرة مجمدة، 350 جرام لحم مفروم، كعبتين بصل، شوية جبونات، أنا نوعت ما بين الموتزاريلا والجبن الأحمر، 25 جرام بارميزان، 100 مليلتر crème liquide، 150 مليلتر حليب دافي، زيت وشوية فحات. أول حاجة نبدأ بها نحطو طرف زيت في معون كبير، نزيدو عليه البصل المقصوص شوية، رشة الملح ونخليوه حتى يذبل شوية. نزيدو اللحم مفروم متاعنا ونخلطو مليح باش نحلوه من بعضه. نفوحوه بشوية ثوم، انا هنا حطيت مغرفه صغيرة ثوم بودره، تنجمو تبدلوهم بفصين ثوم مرحيين، وتزيدو شوية معدنوس، انا استعملت شايح، انتم تنجمو تستعملوه فريش، شوية فلفل اكحل ما يقارب 4 مغرفه صغيرة. نخلطو مليح ونغطيوها ونخليوها تطيب على نار متوسطه حكاية 5 دقائق. نزيدو الخضرة متاعنا، اللي ما عندوش مجمده ما فما حتى مشكل، ينجم ياخو كعبتين سفناريا يقصهم مدور وشوية جلبانه يصمتهم في الماء ويزيد عليهم maïs وشوية champignons ويستعملهم. نخلطو مليح ونغطيوه ونخليه يطيب حكاية 15 دقيقة. في طنجره معبيه بالماء وحاطين لها رشه ملح، نصمتو البطاطا متاعنا حتى تولي طرية برشا. البطاطا متاعنا حضرت، نصفيوها من الماء ونغفصوها لين تولي كي ال purée. نزيدو ال crème liquide متاعنا والحليب الدافي، نفوحوها بالملح والمعدنوس والفلفل الاكحل وشوية noix de muscade، ونخلطو مليح لين يولي mélange homogène. نزيدو شوية البارميزان متاعنا ونخلطو مليح. ناخذو كتمول والا طبق كبير كما تحبوا، نعملوا له الزبدة على الحروف باش الكغاطان ما يلصقش، ونبداو نحطو في couche نتاع خليط البطاطا. نزيدو اللحم مفروم والخضره، وما ننساوش الجبونات متاعنا باش نزيدو في البنه. ناخذو douille poche à douille نعبيوها بخليط البطاطا ونبداو نغطيو في الكغاتان متاعنا. اللي ما عندهمش ما فما حتى مشكل، نجم juste تغطيه بالخليط وتزينهم بخطوط بالفرشيطه. نطيبوهم في four على 180 درجه حكاية 25 دقيقة وصحة وبالشفاء. Ça y est، ال gratin نتاعنا حضر. كان عجبتكم الفيديو ما تنساوش باش تشتركوا في ال chaîne وتتبعوني على les réseaux sociaux، الفيسبوك والانستغرام، et bien sûr تحطوا لي des j'aime et des commentaires. وتوا ما بقى كان باش نقولوا مع بعضنا: اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال.